عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 967. ونحن لا زلنا في كتاب المحمدون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، يعني كونتينيوس مستمر، إهلاك مستمر. وفي محور إهلاك المجرمين، إهلاك المستبدين، إهلاك الحكام، الناس الحكام بالذات. ولا زلنا بقى الحلقة الثانية في إهلاك أبي بكر. ونذكركم بقوله جل وعلا: وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وبقوله جل وعلا: ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين، أي المكذبين بالقرآن. وأكبر تكذيب للقرآن هو التكذيب العملي، إن ربنا يقول اعملوا كذا فتعمل ضده. ربنا قال يعني: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله يحب المعتدين. لكن ابو بكر الزنديق اعتدى على اناس لم يعتدوا عليه، وعمل بقى خطيئه الفتوحات، وبهذا فهو من اكابر المجرمين وينطبق عليه الاهلاك. ونحن في الحلقه الثانيه، وختمت الحلقه السابقه: من الذي قتل ابا بكر بالسم؟ ونقول هنا ان عمر بن الخطاب، أو أنا بسميه بقى عمر بن الخطاف، هو الذي قتل صديقه أبا بكر. هما الاثنين مع بعض كانوا من قال عنهم رب العزة جل وعلا: ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. كان جواسيس، ومعهم عثمان ومعهم علي ومعهم طلحة ومعهم الزبير، معهم سعد بن أبي وقاص، ومعهم الأستاذ المحترم عبد الرحمن بن عوف. دول كانوا كلهم عصابة مع بعض، يعني كانوا جواسيس على النبي عليه السلام. نرجع بقى، طبعا الناس بقى بتختلف مع بعضها. يعني عمر ساعد أبي بكر في أنه وصل لأن يحكم بمفرده، وعمر كان ولاؤه لأبي سفيان، والموضوع ده احنا شرحناه بالتفصيل في كتابنا المسكوت عنه من تاريخ الخلفاء الراشدين. وعلى فكرة عمر خاله كان أبو جهل مباشرة. المهم نقول في هذه الحلقة: عمر يقتل أبا بكر. إن أبا بكر مات مسموما بمؤامرة عمر، فقد كان مسيطر على أبي بكر في خلافته، ثم كان المستفيد من موته فتولى الحكم بعده. يعني مباشرة كده قالوا أبو بكر مات، محدش حضر، وقالوا هو عهد إلى عمر وقال كذا وكذا. ومين قال الكلام ده؟ الجماعة اللي حوالين عمر اللي هم مشتركين معاه في المؤامرة، يعني عبد الرحمن بن عوف وعثمان بن عفان إلى آخره. يعني ساعده طلحة وعثمان وعبد الرحمن بن عوف، وقد كانوا مع عمر في مشهد موت أبي بكر ودفنه ومبايعة عمر بعده، وسنراهم في مؤامرات تالية. مات أبو بكر فجأة بعد خلافة قصيرة جدا، 27 شهر تقريبا، وهي أقصر مدة خلافة بين أقرانه من الخلفاء الفاسقين اللي هم من أول أبو بكر لغاية علي. مات أبو بكر في وقت كان فيه في شدة حيويته وقمة نشاطه. كان يتابع الفتوحات في العراق والشام، ويمتلئ فخرا بانتصارات خالد بن الوليد. كان هو بقى القائد بقى اللي هو يعني مشهور في ذلك الوقت، لم يهزم، وكان بيبعت الأموال الغنائم، والمدينة لأول مرة في عهدها تشهد جواهر وذهب كثير، وده كله يجي للأستاذ أبو بكر. أبو خالد بن الوليد يراسل أبو بكر وبيقول له: أنا انتصرت في كذا. وأبو بكر بقى منبهر بما يحدث. ومات أبو بكر وخالد في موقعة اليرموك، وقت عصيب جدا، وأبو بكر كده مش عارف، مش على حال، وبعدين مات. طيب ايه اللي كان بالظبط وقت الموت بتاعه؟ ده كان بقى أثناء معركة اليرموك، وخلاف شديد دب فجأة بين أبي بكر
وعمر حول خالد بن الوليد. خالد بن الوليد كان يلح في عزل خالد وبدون سبب. انت عايز تعزله ليه؟ ده هو راجل منتصر، يعني يخرج من نصر الى نصر وبيبعت فلوس قد كده، ليه تعزله؟ لكن ابو بكر كان دايما بيسمع كلام عمر، لكن في الحته دي قال له نو، نو ابسولوتلي نو، واصر على الاحتفاظ بخالد قائدا ورفض الحاح عمر. وكان عزل خالد بقى قضيه حياه او موت بالنسبه لعمر بن الخطاب، لان لهم طبعا مع ابي سفيان لهم مشروعات جايه، وخالد بقى ظهر في الطريق، يعني صعود نجم صاعد ممكن بقى يفسد عليهم الخطط بتاعتهم، فكان لابد ان يعزل. ابو بكر صمم لا، اذا كان لابد بقى ان احنا نخلص على ابو بكر، نسمه، وده اللي حدث. يبقى مات ابو بكر، بمجرد ما مات ابو بكر وتولى عمر، كان عمر باعت رسالة سريعة لخالد وهو في المعركة اليرموك: اتفضل انت ما عنتش قائد. فرضي خالد واعتزل القيادة، ويعني استمرت المعركة. يعني أول قرار خده عمر بن الخطاب، أول قرار عزل خالد ابن الوليد، وطبعا بدون أي بدون أي مبرر، أو ممكن تقول لك بدون أي مبرر، إن هو يعزل خالد في قمة انتصاراته وفي معركة معروف إن هو هينتصر فيها. وبعدين تعزل واحد في وسط معركة وممكن ده العزل بتاعه والناس بتثق فيه والناس بتحبه، ممكن انت تخسر كده. لكن مش موضوع بقى الخسارة، الموضوع ان هو خالد نجمه سيسطع وهيضيع بقى الخطة اللي كان عاملها عمر بن الخطاب مع سيده ابو سفيان. ولأن بقى يعني أول حاجة عملها عمر إنه عزل خالد، وبعدين عزله وأهانه وصادر أمواله، وبعدين بعد كده صادر بيت مال أبي بكر اللي فيه الفلوس والذهب والجواهر اللي جات من الفتوحات اللي عمل معظمها مين؟ الأستاذ خالد بن الوليد. طيب، لأنها طبعا مؤامرة، فأسرع عمر بدفن أبي بكر ليلا، وقبل صباح اليوم التالي كان الكل يعرف أن أبو بكر مات ومات بالسم، ودفنه دون جنازة يحضرها الناس، بل ومنع النواح عليه. والروايات كلها تتفق في دفن أبي بكر ليلا بمجرد وفاته دون أن ينتظر عمر للصباح. طبعا ده شيء غريب جدا، يعني اللي مات هنا ما هوش فلان الفلاني من عوام الناس، ده أول خليفة وواحد بيعمل فتوحات، يموت مرة واحدة كده ويدفن يا عم في الضلمة كده وما حدش يعيط عليه ولا حد يحضر الجنازة بتاعته. ده كلام مش ممكن إلا إذا كانت مؤامرة يعني. تقول الروايات بقى أخبرنا فلان عن فلان أن أبا بكر دفن ليلا، وده طبعا كله في طبقات الكبرى للنساء. وأخبرنا فلان عن فلان دفن أبو بكر ليلا، وأخبرنا فلان عن فلان أن أبا بكر الصديق دفن ليلا، وأخبرنا فلان عن فلان أن أبا بكر دفن ليلا، وفلان عن فلان توفى أبو بكر ليلا فدفناه قبل أن نصبح. كل الروايات، مفيش رواية بتقول إن هو مات بالنهار، هو مات بالليل واندفن مباشرة بالليل. في الليل ده طبعا مش ممكن يحدث إلا إذا كان هناك مؤامرة. ومين اللي عمل مؤامرة دي؟ الناس اللي حواليه. غريب أن يتم دفن شخص ما ليلا في الظروف العادية، فكيف بخليفة المسلمين؟ التعجب من الدفن ليلا حتى ظهر في رواية أخبرنا وكيع عن فلان عن فلان قال واحد سئل أيقبر الميت ليلا؟ يعني هل واحد بيسأل يعني واحد شيخ يقول له يعني هل يدفن الميت ليلا؟ قال له ايه يعني؟ ما هو بكر دفن بالليل.
من الذي قام بدفن أبي بكر بالليل؟ هو سي عمر، مش عمر الشريف، لا ده عمر ابن الخطاب، أو أنا بقول ابن الخطاب. الرواية بتقول أن عمر دفن أبا بكر ليلا، عمر. وحاجة تانية أن أبا بكر دفن ليلا دفنه عمر بن الخطاب. احنا بنجيب الروايات. ورواية ثالثة أن عمر دفن أبا بكر ليلا، يعني كل رواية بمصادر مختلفة بتيجي بتقول نفس الكلمة، أن الذي دفن أبا بكر ليلا هو الأستاذ عمر بن الخطاب. وأقول لك أنه دفن ليل وهو اللي صلى عليه، يعني زي ما المثل المصري بيقول لك يقتل القاتل ويمشي في جنازته. يقول لك عن أبو بكر ودفن ليلا وصلى عليه عمر بن الخطاب في مسجد رسول الله. عمر برضه هو الذي أنزله قبره، يعني هو اللي شاله ونزله وحطه جوه القبر، يعني هو اللي موته وهو اللي دفنه وهو اللي منع الناس تحضر الجنازة وهو اللي دخله القبر عشان خاطر يطمئن ان كل حاجة اوكي، ذاتس اوكي سار. اخبرنا فلان عن فلان، واحد اسمه عبد الله قال حضرت دفن ابي بكر فنزل في حفرة عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وطلحة بن عباد الله، يعني الجماعة اللي هم موجودين معاه حوله. وحتى يتم الامر بهدوء فقد منع عمر السيدة عائشة بن النواح على أبيها الذي مات فجأة. تخيل بقى لما واحدة يقول لها أبوك مات، هتصرخ واللي حواليها هيصرخوا، وهيكون هذا يعني معقولا والناس هتتسامح في هذا، لأن أبوها ما هو شخص عادي، ده هو الخليفة وبيمات فجأة، فشيء طبيعي إنها تصرخ، وشيء طبيعي إن الناس تصرخ معاه. لكن اللي مش الطبيعي بقى ان عمر بن الخطاب يقول لهم اوعى حد يصرخ، وده معناه بقى ان عمر بن الخطاب هو اللي قتله. تقول الروايه لما توفي ابو بكر اقامت عليه عائشه النوحه فبلغ عمر فجاء فنهاهن عن النوح على ابي بكر فابين ان ينتهين، فقال لهشام بن اخرج لابنه ابي قحافه فعلاها بالدره ضربات فتفرق النوائح حين سمعنا ذلك. راحوا اضربك يا بنت الذين فطبعا اذا كانت بقى عائشه هتنضرب فكل النسوان اللي بعدين دول طموا راحوا طالعين جري وما حدش صرخ. طبعا ده مش شيء غريب ولا ايه؟ روايه تانية توفى ابو بكر المغرب وعشاء فامر عمر الخطاب بالنوح وقاموا عن النواح وابو بكر يغسل ويكفن، فامر عمر الخطاب بتفريق النائحات ففرقنا. رواية ثالثة بيقول وقامت عائشة عليه النوح فنهن يعني عمر عن البكاء فأبين، فقال هشام بن زيد ادخل فاخرج لابنة أبي قحافة فأخرج إليه أم فرة بنت قحافة فعليها بالدرة ضربات فتفرق النواح حين سمعنا ذلك. هنا بقى الأستاذ عمر هو الذي سمى أبا بكر وهو الذي منع أن تقام عليه جنازة وهو الذي منع من النوح أو البكاء أو اللطم عليه، يعني الموضوع كله جرى سرا بالليل ودفنوا بالليل وهو والمجموعة اللي حواليه، وأذاعوا بقى إن أبا بكر قبل وفاته قد عهد لعمر. من المستفيد من قتل أبي بكر بالسم؟ هو الأستاذ عمر، هو اللي تولى بعده. طيب إيه بقى السبب الأساس اللي يخلي أبو بكر اللي يخلي عمر يعمل كده مع صديقه اللدود أبو بكر؟ المال، الفلوس. أهلا وسهلا بكم أحبابي ورزقكم حسن قوانين وقناة أهل القرآن وقناة تنسوا المشاركة بالشير واللايك وعليكم السلام.